اهلا وسهلا ومرحبا يا ابني غليزان عد خريده. عين طريق كله. عين طريقه. عين طريق جاتكم 405 عين طريق فات. جات ايه. روح هات لي رقم الهاتف روح. 06 تعال هضر لي بالعربية الفصحى. 06. كاين زوج حوايج تهضرها لي بالفرنسيه بال anglais يا بالقبيليه، دبر راسك يا رجل. 06 06 96 96 53 53 75 75 48 48. تحياتنا لكم. ال peinture واش راه فيها؟ ال peinture فيها نص capot ولا هاي اسمع، هذه اللي يشريها واش يعود يقول يا ربي واحدة فرنساويه تلاقى معاها ان شاء الله ويقلبها عليها. افتح capot. ماشي 127000. هاي فيها شوية ريج قال لكم فيها capot برك. فيها ال capot فيها لا لا. ايه هذاك ما فيهش هذين من ايه من زي ايه عظمه زين. افتح capot الله يفتح عليك. البراد خدام، سقايقه كاع خدامين. سه ابني البراد ياه. بصح capot مش كاع الشيخ. لا موش كاع نص capot فيها، نص capot فيها. شنو هذا يسموه؟ فيها un neuf DTI. لكم فيها un neuf DTI. لا تنقص لا حمان لا. هذا بال garantie، هذا ما تخلطش. هذا اغزر ال numéro كي داير يا ابني. وناس غليزان. وناس غليزان يحيى الناس غليزان وعين طريق تعرف عين طريق. هاي هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذه راهي في غليزان، الساعة هذه راه عندي وساعة واحدة اخرى رايح غليزان. وعيطوا له في التليفون، عيطوا له في الطريق، عيطوا له في الطريق قبل ما يلحق. واللي ما يعرفش الطريق جينا لهنا ونعيطوا له ثاني يجي يخدم. قال لكم نجيكم ما كاش مشكل. السبيقه منا ما كانش. السلام عليكم. وعليكم. سهلة سهلة بالحبيب، سهلة بخوي. هاي عيطوا له عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. والسلام عليكم. والله ماني عارف، مانيش عارف مولاي هاسي. هيا سوموا ديروا له سوموا. اعرف كيفاه تساوم، اعرف كي الله الله اعرف كيفاه تساوم. ربي يحفظكم ان شاء الله. والسلام عليكم.